لا كور داسيز اللي غيهضرنا عليها في الشابيتر جوج، القاعه ديال المحكمه اللي غيمشي يسمع فيها البروسي ديال المحاكمه ديالو. لا كور داسيز، لا كوندامناسيون ا مور دو ناراتور اي برونونسي او موا دوت. في الشابيتر جوج غيدير لنا ان فلاش باك، يقول لنا انه جو مو رابيل كان في لو موا دوت في شهر اوت مع 8 الصباح فاش غنمشي للمحكمه نسمع المحاكمه ديالي، نمشي نسمع لا سونطونس دي تروك كوم سا. هادشي دابا نوقف عليه ان شاء الله بديتاي ملي نشرح الشابيتر جوج. ا 8 دو ماتان لو فيرديكت اللي هو الحكم اللي غيسمعوا ان شاء الله يقول القاضي. لو غروفيي واحد النوع ديال الكاتب عام ولا شي لعيبه بحال هكا، هو اللي كنسميو حنا بالدرجه ديالنا المغرق. il prit la parole. اي جمل كنعطيهم لكم هنا ما بين غيومي في هاد لا بريزونطاسيون هادي سكي في انهم ils sont tirés extrêmement القصه de Nietzsche. Le greffier prit la parole et lit le verdict que les jurés avaient prononcé en mon absence. Le président me lit mon arrêt باش حكموا عليا condamné à mort. القصه فيها ثلاثه الاماكن مهمه. اول مكان اللي غيدوز فيه معظم الوقت تقريبا 6 سيمانات كامله هو لا بريزون دو بيساتر. هندير لكم واحد l'historique بالزربه على لا بريزون دو بيساتر. 1632 لويس الثالث عشر ordonne la construction d'un hôpital destiné initialement aux militaires blessés. parce qu'il fait بيساتر كان في الاول سبيطار، من بعد il servait brièvement à recevoir les enfants trouvés ولا بحال ان orphelinat ولا بحال ميتم recueillis par Vincent de Paul, puis devint un hospice ولا بحال ملجأ، بحال ملجأ الناس ديال العجزه ولا الناس الكبار. بوي في الاخر ولا اون بريزون اللي حنا في هذه القصه دي غنعيشوا مع بيساتر على انها سجن بالضبط. لو كونداني ا مور ا باسي 6 سيمين دون سيت بريزون، يعني تقريبا معظم القصه. ودابا نشوفوا علاش بالضبط مشى لبيساتر، دابا نوقف على شي ان شاء الله في شابيتر جوج. لو كاشو اللي كتعني زنزانه فرديه اون سيلول انديفيدويل. هاد لو كاشو لان في التصويره هادي راه فيلا بالمقارنه مع لو كاشو اللي كيوصف لنا هو في القصه. لو كاشو اللي كيوصف لنا انه ضيق بزاف موسخ بزاف. بون لي طوال داغيني وهاد اللعيبات راهم كاينين، تيقولنا انه ما كاينش الضو، ما كايناش هاد اللعيبه اللي داخلين الضو ميزا باغ الضو اللي كيدخل من هاد لو جوده هادي لا لوكارم اللي كيحلها اولا كيسدها لي جولي ولا كيشوتيه. بيان les trois premiers cachots اللي غيقولنا في chapitre 10 les trois premiers cachots sont réservés aux condamnés à mort. je vous avais dit ان الجمل اللي ما بين غيومي ماخوذين من القصه. لو فيراج دي فورسان بين اهم الحوايج اللي غيوقف عليهم هنا فيكتور هيغو في هذه القصه هذه واللي غيعاودنا عليهم لو ناراتور في التجربه ديالو في السجن. في الشابيتر 13 غيحضر لواحد لو ريتويال لواحد الطقوس ديال التكبيل ديال لي فورسا هما اللي محكوم عليهم بالاعمال الشاقه، محكوم عليهم بلي ترافو فورسي. فلا بريزون دو بيساتر سي با ان باني. ان باني هو السجن اللي كيديروا فيه الاعمال الشاقه. فباش ينقلوا من واحد السجن اللي كيديروا فيه الاعمال الشاقه كي فواياجي وكيسافروا في واحد المده تقريبا ديال 24 يوم. فسكيفي خوفا من انهم يهربوا لهم في هذاك المده ديال السفر كيديروا واحد العمليه ديال التطويق ديال التكبيل بالحديد، لو فيراج، التكبيل بالحديد. سي ان ريت كرويل، واحد الطقس وحشي كي بريسيد لو ديبار دي فورسا بور لو باني اللي كيجي بيان سور كيوجدوا بهم الرحيل ديال لي فورسا نحو لو باني. سي كوا لو باني؟ هو اون بريزون اللي كنقدروا نديروا فيها اكزيكيتيو فيها لي ترافو فورسي اولا نكزارسيو فيها لي ترافو فورسي. L'opération consiste à poser au cou du forçat un carcan de fer relié à des chaînes. شنو هي العمليه اللي كيديروا في التطويق هذه؟ كيشدوا لهم واحد اللعيبه على عنقهم بحال واحد الكوليي، وداك الكوليي كيكون نيت هابطه من واحد السلسله اللي غتربط لهم مع يديهم وغتربط لهم مع رجليهم. هذه جمله مقتطفه من القصه. On fait asseoir les galériens dans la boue sur les pavés inondés. كنجلسوهم في الغيس في الضص اللي كامل فازك ديال هذاك النهار باش يزيد فيكتور هيغو وقف لينا ويزيد يامبليفي يزيد يضخم من داك المعاناه اللي كيعانيوها. غيقولنا انه في الوقيته اللي غيجي ويدير لهم التطبيق هذا غتبقى تصب الشتاء وهذه باش يزيد يوريك هذيك ليماج ديال لو باتيتيك بور اتيري فريمون لابيتي ديال لو ليكتور. On leur essaya les colliers puis deux forgerons de la Chiourme. لا شيورم هما لي غاليريان، هما النيت من هما دوك اللي تيكون محكوم عليهم. كاين اللي كيكون فيهم قبل ما يتشد كان كيمارس واحد الاعمال معينه باغ اكزومبل حداد ولا نجار ولا هذه. ففاش كيكونوا كيحتاجوا شي حاجه في السجن عاود ما يعيطوا بنادم على برا يخدمها تيخدموا لهم هذوك النيت اللي مسجونين. فعيطوا على دي فورجيرون دو لا شيورم هذوك اللي حداده اللي هما محكوم عليهم بالسجن وحداده. ارمي دون كلوم بورتاتيف اون كلوم هاد اللعيبه هذه القرطه كنسميوها حنايا. هاد اللعيبه هذه اللي كيحطوا عليها الراس ديال عباد الله باش يضربوا لهم هذوك اللعيبات على عنقهم. Les le river à froid à grands coups de masse de fer. باق باق باق. وهنا غيقولنا انه بارفوا هذا اللي كيضرب كيدير اون ايرور ديال 2 سنتيمتر 3 سنتيمتر ا غوش ولا ا دغوات باق تطيح ديك الماسه على الراس ديال بنادم تيتفرقع بحال القرقاعه وحيد دوز جيب الاخر. بيان فوالا كيما كنت قلت لكم علاش كيكبلوهم لانهم كيسافروا على رجليهم في واحد لو فواياج كيدور 24 جور فدو بور انهم il s'évade انهم يهربوا. وهذا واحد لو فيرب مهم اللي خصكم تعقلوا عليه وهذه اللي قلت لكم لا بارتي ديال لا كونسيبتواليزاسيون. انا شرحت لك بالعربيه دابا هذه فمن بين الحوايج خاص تعقل عليهم باغ اكزومبل كلمه لو فيراج لان هذه كلمه مهمه بزاف عندها علاقه بالشابيتر 13. شرحنا لو فيراج هو التكبيل هما كيديروا لهم هذه. فملي كتفهم
كيجي لا دوزيام بارتي انك تحفظ دي كونسيبت دي نوسيون اللي عندك تمايا وسورتو في الدومين ديال اللغه الفرنسيه انك تعقل على تاعهم. فلو فيراج قلنا هو التكبيل. هنايا لو فواياج دي فورسا قلنا لي فورسا هما اللي يحكموا لهم الاعمال الشاقه. لي فورسا كي بارت بور لو باني دو تولون. وهنا الناراتور غيقول واحد لا ديكلاراسيون في الشابيتر 13 يقول لك لا غريف هي البلاصه اللي غيمشي لها الناراتور باش يتعدم، وتولون هي المدينه اللي فيها السجن ديال الاعمال الشاقه. فهنا في الاخر ديال الشابيتر خد لي فورس هادو غيبقاو يضحكوا على الناراتور غير لامي صاحبنا جمنا انت غتقطع غيديروا لك غيفعلوا لك. فهنا الناراتور قال لك اون في استنتج واحد الاستنتاج قال لك بالفعل لا غريف اي سور دو تولون، يعني المكان اللي غنمشي ليه انا اللي هو لا غريف غنتعدم فيه، والمكان اللي غيمشيو ليه هما اللي غيدوزوا فيه الاعمال الشاقه وكانهم اخوه وكانهم كيتسناو نفس المصير. بيان في الشابيتر 21 غيجي لويسيي اللي هو مبعوث قضائي عند لو ناراتور باش يقول ليه بلا لو بورفوا اون كاساسيون بلا النقد والابرام راح ترفض ليه او الاستئناف وبلا راه غيديوه لا كونسيرجوري. انا غنوقف على هاد اللعيبات هادو بالضبط ان شاء الله نشرحهم، هاد النقد والابرام والاستئناف وكيفاش البلان ديالهم. فهنا غير كيوصلنا لو ناراتور انا غيسافر في واحد الطوموبيل اللي فيها جوج البيبان، جهه غيجلس فيها لويسيي وجوندارم وجهه اخرى غيجلس فيها لو ناراتور مع لو بريتر مع الكاهن. Voiture pour le transfert du condamné. Nous partons à 7h30 précise pour la conciergerie. La conciergerie هي le deuxième lieu. فكنا المكان الأول سي بيساتر، المكان الثاني هو لا كونسيرجوري. مي بان لي الفيديو مازال مطول. كنت كنقول ندير فيه 10 دقائق، ما علينا. مي فواسي ترانسفيري ولكن الله الا غنحطو في يوتيوب نشوفوا هذا البلان كي غيصدق. مي فواسي ترانسفيري كوم دي لو بروسي فيربال، وهكذا قد نقلت إلى لا كونسيرجوري كما كان في المحاكمة ديالي وفي المحضر ديالي. لا كونسيرجوري هي البلاصه الثانيه، هي السجن الثاني اللي غيدوز فيه لو ناراتور 6 سوايع ونص. لا كونسيرجوري هي واحد لو بالي مونيسيبال، يعني الفوق راه غتلقى بيروات اللي غيصايب فيهم بنادم عنده مشاكل اداريه او لا مسائل بحال هكا غيصاوبهم، ولكن لتحت بحال الشكل ديال لي كوميساريا برينسيبال حنايا اللي عندنا كتلقى انه لتحت كيتسمى واحد اللعيبه كتسمى الجيور ولا السيلول، انهم تيكونوا زنزانات لتحت كيشدوا فيهم الناس لواحد المده ما كتعداش 48 ساعه 24 ساعه 48 ساعه غير بما يقادوا لهم الوريقات او شي لعيبه بحال هكا. فالناراتور غيجلس 6 سوايع ونص في هذا السجن هذا في هذا الجيور ديال لا كونسيرجوري. Le condamné passera 6h30 dans cette prison. 8h30 sonnaient à l'horloge du palais au moment où nous sommes arrivés dans la cour de la conciergerie. Des portes basses, des escaliers secrets, des couloirs intérieurs, de longs corridors étouffés et sourds où ils n'entrent ما كيدخل لهم que ceux qui condamnent ou ceux qui sont condamnés. ou ceux qui sont condamnés ما كيدخلهم الا هذوك اللي كيعدموا او لا هذوك اللي كيتعدموا. لوتيل دو فيل هو اخر مكان غيدوز به لو ناراتور، غيدوز فيه غير جات هو هذا جات قدامه لا بلاص دو غريف. لا بلاص دو غريف هي ساحه الاعدام. فهاد اللعيبات خاص تعقل عليهم اضعف الايمان ان القصه فيها ثلاثه الاماكن خاص تعقل عليهم مزيان وتكتبهم مزيان. فالمكان الاول هو بيساتر لا بريزون دو بيساتر، المكان الثاني هو لا كونسيرجوري، المكان الثالث هو لوتيل دو فيل اللي قدامه جات لا بلاص دو غريف هي الساحه هنا فين كيديروا الخشبه ديال الاعدام كينصبوها وكيجيو عباد الله يتفرجوا القصاره النشاط. Le condamné y restera une heure. هنا هذه مقتطفه كيوصف لنا تقريبا الشابيتر كامل في غير هذا الوصف ديال لوتيل دو فيل. لوتيل دو فيل est un édifice sinistre، واحد البنايه حزينه مظلمه sombre obscure avec son toit aigu et roide, son clocheton bizarre, son grand cadran. بغيت ندخل في لي ديتاي ديال الشرح ديال اللعيبات باش ما نزيدش نتعطل بزاف. Ces étages à petite colonne, blablabla, il est là de plein pied avec la grève. Voilà, لاصق مع la grève. هاي la grève هي الساحة ديال الإعدام. La face toute rongée de vieillesse et si noire qu'il est noir au soleil. وأن مظلم لواحد الدرجة مظلم كيبقى في وضح النهار. C'est une image hyperbolique. صيغة مبالغة. لا تواليت دو كونداني هذا واحد الطقس، واحد لو ريتويال، طقس من الطقوس اللي كيديروه لي كونداني قبل ما يعدموهم. انهم كيحسنوا لهم اللور ديال راسهم، كيرازيو لهم، تيقطعوا لهم لا شوميز او لا تريكو ولا اي حاجه لابسينها، وكيربطوا لهم يديهم اللور ورجليهم اللور. علاش؟ باش يوجدوهم الاعدام، وكيحسنوا لهم راسهم اللور كيضرب لهم بالزيرو باش ما يمشيش يحل داك الموس في الشعر ولا شي لعيبه، يكون داك الشيء ناضي. دونك جي سونتي ان فخوا هذه شي مقتطفه من الغموض يعملوا ناراتور. وهاد البلاصه هذه في هاد لو شابيتر هذا راه ما يمكنش واحد لو نيفو ديال اثاره الشفقه لا يصدق. زياده على ان فيكتور يقول شي واحد فريمون، حنا ملي كتبغي تعبر على شي حاجه كتقول واو والله ما لقيت الكلمات باش نعبر لك على هذه او لا هذه. فيكتور يقول لا، فيكتور يقول ملي كيبغي يعبر تيلقى باش يعبر. جي سونتي ان فخوا داسي دون مي شوفو، حسيت بالبروده ديال الحديد في شعري. اي لي سيزون اون غرانسي ا مي زوريل، غز ديال المقص. Puis il s'est mis à en couper le col de la chemise de Baptiste. Cette la chemise de Baptiste واحد لا شوميز كيلبسوها غير الناس اللي غاليين، بحال تقول الزارا ولا تقول شي لعيبه. حنا مليحه الزارا اوريجينال، باش عرفوني ما عنديش مع الحوايج بانت لي غير الزارا ولا لاكوست.
انا كنتقدم. ما علينا. قلنا انا في القصه غيبان لنا ناراتور، غيكونوا عندنا دي زانديس اللي كيبينوا ان ناراتور الى كيلكان دو بورجوا الى كيلكان دو ريش، من بينهم هاد لا شوميز دو باتيست، وكاين حوايج واحد اخرين دابا نوقفوا عليهم لي ديتاي من يخدموا لي شابيتر. لي شافو اي لا بلاص دو غريف. لي شافو هو خشبه الاعدام، وهذه هي لا غيوتين. بارفو كاين اللي كيسمي حتى هاد لا غيوتين مع هاد الخشبه الاعدام كامله لي شافو، وكاين اللي كيقول لي شافو هو الخشبه الاعدام ولا غيوتين بوحدها هي لا بارتي هادي. مي بون هاد النيوس ماشي مشكل. Donc voilà, au-dessus des têtes, on voyait une espèce d'estrade, واحد العتبة, واحد الخشبة en bois rouge que 3 hommes échafaudés, يعني préparés كيوجدوا فيها la guillotine. اوه لا guillotine. فوالا لا guillotine هي هذه. كيكون واحد الحبل هنايا كدير ليه برق تتقطعو، تيخشيو البنادم راسو هنايا وتيدير. علاش دايرين هاد اللعيبه هادي مايله بحال هكا؟ ما يديروهاش نيشان، ما تجيش مستقيمه بحال هكا باش لا داروها ما تجيش شويه صعيبه في الذبيحه هادي. كطيح ليها هاد اللعيبه ديال ولا العنق وكدير كتقطع عليه داكشي اللي بقى، داكشي كيكون ناضي بالزربه باش ما يتالمش. لا غيوتين لا كومبينيزون دو سي 10 لتر، التكوين ديال الحروف ديال العشرة، لوغ اسبي المظهر ديالهم، لوغ فيزيونومي التكوين ديالهم او الفونكسيونمون ديالهم على حسب لو كونتكست. اي بيان فيت قال كاين غير الحروف ديالها غير السميه ديالها elle est faite pour réveiller une idée épouvantable. غير تسمعها كتخلق لك واحد الفكره مرعبه. et le médecin de malheur qui a inventé la chose avait un nom prédestiné. داك المصيبه ديال داك الطبيب اللي اخترعها، باسكو غنشوفوا ان هاد لاكيوتين اخترعها واحد الطبيب حقا على ديال الاعدام اللي ما غتخليش الناس انهم يتعذبوا ملي يعدموا. فقال لك وكان داك وسماها بسميتو، داك الطبيب سميتو غيوتا واخترع الاله وسماها لاكيوتين. فقال لك داك المصيبه ديال داك الطبيب نهار ولدوه والديه وسموه غيوتا بحال عارفين غيخترع شي مصيبه بحال هذه. واحد لو سونس ديال لومور ايرونيك. هنا اتيتر دو ريكابيتولاتيف على هادشي كامل اللي شرحنا. فلو بروميير ليو اللي غيدوز فيه ناراتور معظم المده ديال القصه تقريبا 6 سيمانات هو بيسيتر. من بعد غيتنقل في الشابيتر 21 لا كونسيرجوري واللي غيدوز فيها غير 6 سوايع ونص. ومن بعد غيتنقل للوتيل دو فيل، وغنشوفوا علاش غيمشي لوتيل دو فيل، باسكو نورمالمون ما كانش غيمشي ليه. هادشي كامل غنوقفوا عليه ان شاء الله بالشرح في فيديوهات جايين. غيمشي لوتيل دو فيل اللي قدامه جات لا بلاص دو غراف غيدوز فيه غير ساعه. ومن بعد الاعدام على الساعه 4 مساء، لو ديرني جور دان كونداني دو فيكتور هوغو. نتمنى يكون ان هذا الفيديو هذا ما طولش عليكم فيه، نتمنى يكون اني وصلت لكم فكره عامه، واحد النظره شامله على القصه. سي فوز افي دي كيسيون نيزيتي با ا لي بوزي دون لي كومونتير، غنتشرف اني نجاوبكم عليهم. و جو بونس هو هذا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.